دونك اليوم باش نحكيو على المشروع تاع النورماليزاسيون اللي قاعدين نعملوها ديجا. بون نورمالمون الترجيم ما يكفيوش، اما باش نحاول نتعدى على الجراند جيني تاع الخدمه اللي نخدموا فيها. بون احنا وقت en 2012 وقت بدينا نعملوا ويكيبيديا ديجا 50 تالي عملنا اون ايتود على لي جون ليسيان. دونك لقينا اللي جوست 36% يستعرفوا اللي فما قواعد محدده للتونسي. دونك سي بور سا qu'on doit faire précisément des standards précis وننشروهم sur internet pour que ça va être reconnu par tout le monde. هذاك علاش. دونك هذا هو معناتها اللي باش نعملوه هو انه باش نعملوا قواعد لغويه معناتها كيف تاع اورتوغراف تاع جرامير تاع ليكسيك معناتها حتى الكلمات باش نختاروا الكلمات اللي هما يستعملوهم التوانسه الكل باش نحطوهم دون زين ليست. دونك باش نستعملوا دي كوربوس pour faire des observations اللي باش نخرجوا منهم القواعد، وزاده باش نستغلوا الخدمه اللي جا اكثر من قرن تاع ريشيرش لينغويستيك سي لو تونيزيان من عام 1893 avec le travail de Stumer. Donc on va profiter de cela aussi. C'est surtout ça. Donc déjà تعملت قبل الحسنيه اللي هي اللهجه بتاع موريتانيا dans le Sénégal في les années 2000. هذا ماهوش معناتها ضد ولا ماهوش حاجة اللي العادة العباد بون العادة العباد يفسروا المهتمين بالتوانسة بإيديولوجيا معينة. Donc c'est pas vraiment ça. En tant que notre groupe, on croit que l'arabe est important, le français est important, mais aussi le dialecte est important. Parce que déjà هي اللهجة اللي يفهموها العباد الكل في تونس، et aussi هي اللهجة أكثر انتشارا في البلاد واللي يعرفوها التوانسة في الخارج aussi. Du deuxième et de la deuxième et de la troisième génération aussi. Donc كيفاش باش نستعملوا قواعد اللي نضبطهم اليونسكو للستاندرديزاسيون تاع اللغات الافريقيه عام 78. هذا هو الكونفونسيون هذه تعتمد على 4 ايتاب. اول ايتاب هي لمين القواعد، الثانيه تثبيت اذا كان فما قاعده تنجم ما تتفهمش مليح وتنجم تتخلط مع قاعده اخرى، نثبتوا بالقواعد اللي يمشيو مليح في شيرات الكل من تونس، ولا اخر حاجه ننشروا الخدمه دون ان ليفر اللي هو اللي باش يتنشر بعد للعباد الكل. دونك هذا هو الكوربوس بالنسبه للكوربوس باش نستعملوا ان كوربوس qui a été déjà fait vers l'année 2013 vers l'année 2013 par le groupe de McKnight. C'était en Virginie في الولايات المتحدة. عملوا un corpus totalement aspiré من الفيسبوك للكتابة العربي بتاع الديجا. دونك باش نستغلوا هذايا قصد en tout cas باش نستغلوا هذايا الكوربوس باش نخرجوا منه خرجوا منه ولا قواعد تاع الدارجه اللي يستعملوهم لا بلوبار دي تونيزيان. Alors là تو يجي يكون بعد فما pour faire cela c'est très simple. Il suffit d'écrire chacune des transcriptions في الكارو اللي عملته بالاحمر في اللي هيك تعمل بيه ريشيرش ويخرج لك كل شيء معناتها يخرج لك دو بوان دو في ستاتيستيك شنو هما لي شوا اللي يستعملوهم اكثر توانسه.
هذا الكوربوس فيه 859,000 كلمة تقريبا. هيك كارول الأحمر عليه ينجم أي واحد ينجم يدخل ويجرب فيه معناتها سي سيت tunisia.org مش مشكل. فما الكوربوس نتاعنا اللي كتيبة الفيسبوك ما يسميوها العباد كتيبة الفيسبوك. دونك خرجنا 60,000 كلمة من الباجات تاع البرامج تاع الحوار التونسي والتاسعة. دونك وعملنا الاناليز نتاعهم. اللي خرجناه هو دي تابلو كيما هذا معناتها. هذايا مثلا التابلو تاع لي كونسول. هذايا لا ترانسكريبسيون دي فواياج. اللي نجمنا نخرجوها افيك اون بريسيسيون بريسك دو 96%. C'est pas tout à fait ça. Il y a des normes quand même. C'est pas tout. C'est pas dans l'air quand même. l'étape الثانية هي باش لي شوا اللي معمولين اللي اخترناهم باش نثبتوهم إذا كاين فما زوج وحيد يكتبوا كيف على خاطر l'étape الأولى اون فا اسبيري قواعد اوتوماتيكمون. الثانية باش نثبتوهم مثلا كلموا الواو تاع كلموا تنجم تكون كلموا معناتها كلم عبد فهمتي وتنجم تكون كلموا معناتها كلموا plusieurs personnes appeler quelqu'un فهمتي. دونك هذوما لي دو سيفيكس فما وحيد يكتبوهم كيف دونك سي سا لا فاليداسيون سي ان بو سا مي 5 باهي اوكي ديجا ما عادش ياسر بزيادة. ديجا معناتها فما ياسر et c'est du grand travail qui va être fait. Donc كيما تشوفوا هنا معناتها c'est tout un dilemme. Bien sûr qui doit être résolu. وكي تشوفوا كل واحد في الصالة تو يلقى يكتب بطريقة ماهوش كيما الآخر كيما البحثات. وهذا معناتها أكثر وحيد موجودين معناتها في الكوربوس اللي لقيناهم. وبعد ثالث حاجة هي نثبتوا لي ريغل ليكسيكال والجراماتيكال هذوما اسكو في شيرة من الشيرات من تونس معناتها في لهجة من لهجة تونس اسكو ماهماش كيما في الستاندار. اي كوم سا اون ليني نوتريزيوها وكاو وقالوا جهة راسي. بور سلا باش نراو لي زيتود اللي صاروا على التونسي كيما تشوفوا في اللي على يدك اليمين موجود اللي موجود هيك مكبره. هيك مكبره هم لي زيتود تعملوا من عام 1893 شدينا البلايص الكل اللي تعملوا فيهم لي زيتود هيك هما اللهجات ما يسمى بالدياليكت كونتينيو. دونك معناتها بريسك توت لي ريجيون ont été prises en considération, donc مش لازم pourquoi fournir de l'argent pour rien alors que ça existe. ومثال من الحوايج اللي باش نصلحوهم هو كاع اون فالي اليمني على خاطر عندها زوج معاني في الشمال معناها طبس وفي الجنوب معناها قعد دونك شطب وسي كوم سا معناتها. والرابعه هو النشر. اخر حاجه هو النشر باش نشروها نورمالمون باش نشروها كي دار نشر المانيا اللي هي مختصه في هذم الحوايج في اللينغويستيك. دونك معناتها حكينا على لي كروند ليني نورمالمون سافا. هذا هو معناتها علاش اخترنا دار النشر هذه على خاطر الكتاب باش يولي ديسپونيبل على توس. Il sera indexé dans les bases de données scientifiques entre guillemets. وزاد على خاطر باش يثبتوها دي لينغويست دونك سا فا ايتر فيريفي مش هكاك احنا عملنا ونشينا وحدنا. فما وحيد جايين كي هما ما نعرفوهمش وباش يعينوهم اداره دار النشر وهما اللي باش يحللوا الواحد هما اللي باش يحللوا الخدمه نتاعنا ويراو صحيحه ولا لا. هكا هو هذا هو.